ملكة جمال، وتحضر معي إذا ميليسا دريس، وهي متسابقة مشاركة في ملكة جمال جامعات العالم. مرحبا بك معنا ميليسا. الزلف الأول. الزلف الأول. أمشي صلي. صباح الحمد لله. الحمد لله. صباح الحمد لله يسلمك. إذا ميليسا دريس، اللي ما يعرفكش قولي شكون انت، شكون هي من هذا ميليسا دريس؟ ميليسا دريس سي une jeune fille تقرا في الجامعة دوزيام اني سيونس ايكونوميك في بجاية. دايوغ جو باس نسالي كاع الناس بجاية اللي راهم يشوفوا فينا. وتاني جو سوي ميس كاتوالك في الكونكور ميس دايموندز الجيريا. تحصلت على هاد لو تيتر، وحنمثل الجزائر في مسابقة عالمية كي ميس يونيفرسيتي. Bon courage pour cette participation. ملكة جمال جامعات العالم، وش تمثل لك يعني هذه المسابقة؟ بزاف أشياء. ديجا هي مسابقة ثقيلة نوعا ما، يعني راح تكون منافسة قوية بين ملكة جمال العالم. نعم، يكون 126 دولة représentante de chaque pays. Franchement, c'est un honneur pour moi de نمثل الجزائر في هذه المسابقة. En plus, je vais toucher plein de filles, vu qu'il y aura 126 nations, donc مثل لهم الثقافة والتقاليد الجزائرية. Déjà par la tenue taille, donc je serai en robe kabyle. Aussi, il y aura un concours de talent, donc الرقصة. Je vais danser. الرقصة القبائلية. Exactement. طيب، وش ربما العوامل اللي حفزتك انك تشاركي يعني في مسابقات مثل هذه؟ يعني نتحدثوا عن مسابقات ميس دايموند اللي كانت التجربة الأولى لك. نعم. دونك شفت كاستينغ ورحت درتو et j'ai été prise. Monsieur le Amine Sbia m'a repéré, que j'embrasse cette année. C'est un très bon manager. كي كنت صغيرة كاع يقولوا لي t'as l'étoffe باش تكوني mannequin et tout, donc c'était comme une évidence, on va dire. طيب ميليسا، يعني نشوفوا انه ملكة جمال الجزائر يعني في كل مرة هناك يعني انتقادات، يجوهم انتقادات، يعني انت هل تتقبلي انتقادات؟ نعم. On n'est pas parfait, on ne peut pas plaire à tout le monde, donc j'accepte les critiques, oui. Et franchement, ça ne m'atteint pas. Qu'il y ait des critiques, elles sont constructives. Il y a des gens, ils font des critiques, on peut s'améliorer. Ou qu'il y ait la plupart, malheureusement, ils critiquent juste pour être méchants, pour blesser. طيب، وش هما المعايير يعني اللي يشوفوهم يعني في المتسابقات في لي ميس، يعني في لي كونكور اللي جوزتيهم؟ Je serais un seul concours. Miss Diamond, déjà, il fallait être grande. Il faut avoir la taille, on va dire. Il faut تكون عندنا الثقافة, genre la culture. وتاني il faut تكون البنات عندها حضور, la présence والكاريزم. Je pense عندي هاد les critères. طيب شحال في عمرها ميليسا؟ 19 ans. الله يبارك. 19 ans. واش تقراي؟ وشنو هما لي زيتود لا كيت؟ Comme je l'ai dit, ندير des études en sciences économiques. En sciences économiques. طيب انت راح تمثلي يعني راح تكوني سفيرة الجزائر يعني في مسابقة ملكة جمال جامعات العالم. وشنو هما ربما لي كريتير اللي راكي مبازي عليهم باش يعني تتحداي الجميع في المسابقة؟ Déjà كي نروح نديهم des cadeaux typiquement algériens. تمر عندنا de meilleurs تمر في العالم. تاني par les tenues كيما قلتو. la langue أنا نهضر عربية قبيلية, دونك نهضر قبيلي مع العربية. et voilà. بالنسبة ربما اللباس اللي حتمثلي به الجزائر، فقط الجبة القبائلية أم حيكون فيه ربما لباس تقليدي آخر عريق من تقاليد الجزائر؟ بس دو روب كابيل, وحدة تيبيكمون كابيل والأخرى ريفيزيتي جور مودرن بربر. لماذا اخترتي فقط الزي القبائلي؟ لأنه يعني الجزائر عندها ثقافة الله يبارك، يعني في كل مكان عندها موروث ثقافي.
باسكو ما لقيتش سبونسور دونك هاد سي دي روب ا موا دونك سي كاين سبونسور حاب نلبس دوطخ توني يا با دو سوسي اذا نقدر ندير ديفيلي غير ليا افيك توت لي توني. وشحال ربما واش يطلبوا منكم يعني المشاركه يعني عدد الفساتين اللي تقدري تمثلي بهم الجزائر؟ واحده برك. اوكي. يعني الفستان كما يقولوا اللي تمثل به الدوله الجزائريه. طيب ميليسا، هل ميليسا مع ام ضد عمليه التجميل؟ يعني نشوفوهم يعني يقوموا بعمليه تجميل يعني خاصه يعني لي ميس، كاين لي ميس اللي يخلطوا شويه في وجههم في روحهم. انا personnellement je n'ai rien contre كل واحد يدير واش يحب mais il faut pas être hypocrite avec soi-même. كي ديري faut assumer, faut pas dire oui c'est naturel et tout. انا كل واحد يدير واش يحب. انا personnellement je ne vais pas faire de la chirurgie et je ne compte pas faire de la chirurgie. Je suis contre. طيب ميليسا، يعني فيما يخص يعني مسابقه ملكه جمال جامعات العالم، علاش بالذات خيروا ميليسا ادريس؟ على ما خيروش ميس دايموند، على ما خيروش ربما يونوتخ دوفين، علاه بالذات ميليسا ادريس؟ ديجا ميس دايموند حتروح تمثل الجزائر في ميس دايموند اوف ذا وورلد. كاين لا بروميير دوفين مثلت الجزائر باردون في اكسكيز فيس كي سي باسي او غانا. وكاين تاني جانيت ميتوري كي جو سالي حتمثل الجزائر في نيجيريا في ميس في ميس يونيفرسيتي افريكا. وقعدت انا حنمثل الجزائر في. طيب ميليسا، يعني في مسابقة ملكة جمال يعني جامعات العالم، وشنو هما المشاريع ما بعد المسابقة؟ مشاريع ميليسا يعني ديجا بديت عندي مشروع نعطي لي كور دروس خصوصية للتلاميذ اللي عندهم لي لاكون في الرياضيات وفي الفرنسية. pour moi c'est important de transmettre العلم les enfants. وكي نكون في en Corée إن شاء الله je vais essayer de faire هذا تاني، نعطي لهم le savoir الثقافة هذوك les enfants اللي ما عندهمش les orphelins par exemple ils ont pas de parents donc ما يقدروش ils peuvent pas compter sur quelqu'un يقول لهم il faut étudier et tout ولا ils vont leur montrer هذا le chemin. طيب الموعد وقتاش راح يكون ان شاء الله المسابقة؟ وقتاش حتكون؟ le 24 حتى le 2 décembre le 20 décembre pardon. ان شاء الله ان شاء الله في كوريا الجنوبيه ولا فينال في الكمبودج. الكمبودج بحول الله ان شاء الله. نتمنوا لك كل توفيق ميليسا دريس ان شاء الله. وان شاء الله جو في بورتي او اي فور لي كولور تاع الجزائر ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله تمثلي احسن تمثيل الجزائر في كوريا الجنوبيه. نشكرك على الحضور.